بسم الله الرحمن الرحيم، وأهلا وسهلا بكم في الحلقة 30 من قصة عصابة ريا وسكينة. محدش يعرف بالظبط ايه اللي خلى ريا تقرر فجأة بعد 3 أسابيع من الإنكار والكذب وتضليل التحقيق إنها تقول الحقيقة. لكن أوراق التحقيق بتكشف إن حالتها النفسية كانت بدأت تتدهور بسرعة في الأسبوع الأخير، وإنها رجعت للحالة النفسية المهزوزة اللي كانت هتخليها تعترف بكل حاجة لحظة ما اتقبض عليها بسبب شكها إن سكينة هي اللي بلغت عنها. وكانت ريا من الساعة دي اللي اتقبض عليها فيها مصممة وثابتة على إنكار الجرايم، ومستعدة تضحي بالناس الأغراب عشان تنقذ عيلة همام، وتضحي بعيلة همام عشان خاطر حسب الله. وده اللي عبرت عنه بديعة لما قالت: أمي عاوزة تطلع أبويا بأي شكل حتى لو ماتت هي. وأكيد رجال الشرطة كانوا فاهمين أسلوب ريا ده، وحاولوا كتير إنهم يلاقوا ثغرة في خط الدفاع بتاعها، وكثفوا محاولاتهم دي بعد ما جابت نتيجة مع بديعة وخلتها تخرج عن النص اللي حفظته، لدرجة إن سليمان بيك عزت حب يحرض ريا ضد حسب الله ويستفزها عشان تبطل دفاع عنه وتقول الحقيقة، فبين لها اندهاشه من إصرارها على الدفاع عنه بعد ما طلقها وسابها واتجوز واحدة تانية. لكن هي رفضت تبلع الطعم وقالت له: أنا ما بدافعش عن حد. لكن بعد كده لما التحقيق كبر وتوسع، حست ريا إن اللي رسموا لها خطة الدفاع وأولهم حسب الله خدعوها وضحكوا عليها لما فهموها إن المحققين هياخدوا اتهاماتها للناس التانيين على إنه حاجة لازم تتصدق، وهيصدقوها في كل اللي بتنسبه للناس دول. لكن لقت إن كل كلمة بتقولها بتتسئل عنها وتتفحص وتتناقش مع كل الشهود اللي كانوا غالبا بيكذبوها. بدأت ثقتها في الخطة دي تتهز، وشكها يزيد في إنها بتحقق مصالح أصحابها اللي خططوها لوحدهم، ويزيد كمان خوفها من إنها تشيل المسؤولية لوحدها. بالبلدي كده حست إنها لو فضلت مصممة على اللي بتقوله هتشيل الليلة كلها لوحدها وهي اللي هتحاسب على المشاريب. وهي دي الفرصة اللي انتهزها الصاغ كمال نامي واليوزباشي إبراهيم حمدي عشان يكثفوا عندها الرغبة في إنقاذ نفسها فتعترف على شركائها، على أساس إن الاعتراف ده مش هيضر موقفها القانوني في القضية، بالعكس ده هيحسنه، لأن المحققين وبالتالي القضاة عارفين إن اللي قتل ودفن رجالة مش ستات، وواثقين إن هي ما قتلتش بنفسها، وإن دورها كان بس في سحب النسوان وبيع صيغتهم، وهي كلها تهم بسيطة هتاخد عليها حبس كام سنة بس. لكن إصرارها على الكذب وإخفاء أسماء شركائها ممكن يوديها الحبل المشنقة. بعد كده ريا قالت للمحقق: لو كنت فتحت لي كرخانة زي ما كنت فاتحة في الأول كانت الفلوس تبقى في جيبي كتير وما كانش حصل كل ده. لكن هو اللي فضل يقول لي: خدي لك بيت واقعدي فيه. فكنت أقعد معاه وبعد شوية ملاقيش في البيت أكل، أروح أفتح لي بيت سر، قصدها على حسب الله. والفرق بين الكرخانة وبيت السر إن الكرخانة مرخصة وبيت السر مش مرخص من الحكومة. تاني يوم بدأت ريا تحكي قصتها والعذاب اللي شافته في حياتها معاه من ساعة ما هرب من كفر الزيات بعد القبض على شركائه في عصابة السرقة، وسابها تتسجن بتهمة إخفاء مسروقات العصابة في بيتها، وبعد كده تروح اسكندرية وهي زي القطة المغمضة زي ما قالت، ما تقدرش تفتح عينيها في راجل، فتلاقي أختها مدورة أوضتها للدعارة السرية، وتضطر هي تشاركها في الشغلانة دي بسبب كسل حسب الله عن الشغل وقعدته دايما عطلان. وهو ما اعترضش على شغلها في الدعارة، وبقى ياخد اللي هي بتكسبه من إدارة بيوت الدعارة عشان يصرفها على مزاجه وعلى النسوان اللي كان بيعرفهم. وبعد كده بدأت الاعتراف، فاعترفت لأول مرة إن حسب الله ما طلقهاش، وإنه كان عايش معاها في بيت حارة علي بيه الكبير، وهدومه كلها كانت عندها في بيتها، لدرجة إنها ما كانتش تعرف إنه اتجوز غيرها لحد اليوم اللي اتقتلت فيه فردوس. وقالت كمان إنه واحد من 4 رجالة كانوا هما اللي بيقتلوا ويدفنوا، وهما عبد العال وعرابي وعبد الرازق وهو. لكن عشان تنقذ نفسها قالت إنها ما شافتش بعينها أي عملية من عمليات القتل بعد ما قررت تضحي بالكل عشان تنقذ نفسها بس. وعملت إنها ست ساذجة بريئة
استغل رجالة أشرار ضعفها وطيبة قلبها، وجابوا نسوان لأوضتها وقتلوهم ودفنوهم من غير ما تشارك ولا حتى تعرف. وقالت إن اللي كانت تعرف وتشارك في القتل هي سكينة أختها، اللي اتهمتها لأول مرة بوضوح وصراحة بإنها كانت بتنظم العمليات كلها، لما كانت في كل مرة بتطلب منها مفتاح أوضتها اللي في علي بيه بحجة إنها عاوزة بابور الجاز تطبخ عليه. فكانت هي تعدي على البيت فتلاقي الرجالة الأربعة ومعاهم سكينة وواحدة تانية ما تعرفهاش، وتشوفهم قاعدين ياكلوا ويشربوا، وإذا دخلت عليهم يبعدوها عن المكان بأي طريقة. وتاني يوم الصبح بعد كل عملية سكينة تطلع لها من جيبها الدهب اللي خدته من الضحية، وتطلب منها تروح معاها لدكان علي السايغ عشان يبيعوا الحاجة. وأول ما يخرجوا من الدكان تلاقي الرجالة الأربعة مستنيينهم، ويقسموا تمن الدهب على بعض ويدوها هي كام ريال بس كل مرة. واعترفت إن سكينة هي اللي سحبت فردوس لبيتها، وإنها اشتركت مع حسب الله وعبد العال في قتلها. وقالت إن سكينة قبل القتل ادتها ربع ريال وقالت لها روحي اقعدي شوية في الخمارة. ولما رجعت بعد ساعتين لقتها مستنياها على باب البيت، وعرفت منها إن الراجلين لسه ما خلصوش دفن فردوس. وبعدين راحوا هما الاتنين مع بعض لدكان علي السايغ. واعترفت ريا كمان إن الفانيلا اللي لقاها البوليس عند محمد عبد العال هي فانيلة فردوس، وقالت على مكان بقية هدوم فردوس، وإن زنوبة مرات حسب الله تعرف مكان الهدوم دي. فبعت المحقق جاب زنوبة فاعترفت بالحقيقة، وقالت الحكاية اللي قلناها قبل كده لما دخل عليها جوزها ومعاها عبد العال والهدوم بتاعت فردوس. وقالت زنوبة إن الهدوم دلوقتي عند واحدة جارتها، وإنها شالتهم عندها، وبعد كده رهنتهم عندها بريال كانت محتاجاها عشان تاكل بعد القبض على حسب الله. وراح واحد من الضباط مع زنوبة لبيت جارتها وجاب الهدوم اللي لما شافتها أم فردوس عرفت على طول إنها هدوم بنتها اللي خرجت بيها وما رجعتش تاني. ورغم إن ريا قررت تعترف، رجعت تاني تتهم عديلة الكحكية بالمشاركة في القتل. ولما المحقق فكرها إنها قالت قبل كده إن عديلة ما جاتش البيت اللي فيه الجثث غير مرتين بس، مرة مع أنيسة والتانية عشان تسأل عنها، قالت ريا بحقد وكراهية دي داخلة خارجة في البيت اشمعنى سبتوها. وبعد كده اعترفت ريا ببراءة سيد عبد الرحمن المكوجي، ونفت إنه يكون ليه يد في قتل فردوس. وقالت أنا ما نظلموش حد، هو صاحب فردوس وكان معاها في الخمارة، لكن ما دخلش عندي أبدا في البيت. فأفرج المحقق عن سيد عبد الرحمن بعد أسبوعين من الحبس على ذمة القضية. لحد هنا حس سليمان بيك عزت من خبرته في التعامل مع ريا إن كفاية كده النهاردة من اعترافاتها، لأنه لو حاول يستدرجها كمان عشان تقول تفاصيل أكتر هيخليها ترجع تاني لأكاذيبها الكتيرة وحواراتها الكبيرة، وممكن ترجع تاني تنكر اللي اعترفت بيه. فوقف لحد هنا واستدعى سكينة عشان يواجهها باللي قالته أختها عنها، وخصوصا دورها في استدراج فردوس. وغالبا سكينة كانت وصلت لنفس الحالة اللي وصلت لها ريا، وعرفت إن مفيش فايدة من الإنكار ومفيش داعي لتأليف قصص وأفلام مفيش حد هيصدق عليها. واقتنعت باللي قالوه لها المحققين من البداية، وهو إنها تعترف بدورها عشان تحدد مسؤوليتها وتاخد عقوبتها على اللي عملته من أعمال بسيطة مهدت للجرايم، أحسن ما تشيل هي كل اللي عملوه وتتعاقب على اللي ارتكبوه هم بسبب وجود الجثث في أوضتها، اللي ثبت دلوقتي من تقرير الطب الشرعي إنها اندفنت فيها في الفترة اللي كانت ساكنة فيها. وحصل مشهد المواجهة بين الأختين صباح يوم التلات 7/12/1920. واستغرب المحقق لما لقى سكينة استقبلت اعتراف أختها عليها من غير أي غضب، زي ما تكون كانت متوقعة أو عارفة قبل كده، وما أنكرتش اللي نسبته ريا ليها، لكن بصت لها وقالت لها يا أخت أنا كنت سكرانة ودايما سكرانة. وبعدين بصت للمحقق وقالت له أختي أكبر مني ودايما فايقة وتفهم أكتر مني، وكلامي زي كلامها واللي تقوله هي ماشي. وهنا فهمت ريا إن سكينة قررت تاخد موقف التأييد السلبي للي تعترف هي بيه عشان ترجع عن أقوالها ساعة ما تحب ترجع. ده غير إن ادعائها إنها كانت دايما سكرانة ممكن يعفيها من المسؤولية.
فاستفزها مكر سكينة ده وخلاها تتقمص دور المحقق، فبدأت تسألها عن الوقائع اللي قالتها هي عن سكينة في غيابها. فسألتها: نهار ما خدت المفتاح مني وقلت إنك رايحة تجيبي الوابور من بيت علي بيه الكبير، فاكراه؟ فقالت سكينة: فاكراه، ورجعتلك المفتاح بعد دقيقة. ريا اعتبرت نفسها ما سمعتش حاجة، واتجاهلت نفي سكينة الصريح للواقعة، ورجعت تاني تسألها: مش أنا يومها جيت لقيتكم انت وحسب الله وعبد العال وعبد الرازق وعرابي ومعاكم مرة قتلوها الرجالة وادونا الصيغة بعناها ب18 جنيه وأنا خدت 3 ريال بس؟ فنست سكينة إنكارها، وردت على السؤال بسؤال فيه اعتراف ضمني بصحة الواقعة، فقالت: وأنا مش خدت يومها ريالين بس؟ فقالت ريا: طب ما تقولي إنك خايفة على عبد العال، أنا قلت على جوزي، قولي انت على جوزك. فسكينة قالت: ما هم كلهم كانوا مع بعض، وكانوا دايما على القهوة ومعاهم عرابي، وإذا كان جوزي يغيب يروح جوزك يجيبه من على القهوة. أمال يعني حسب الله كان بيجيب فلوس منين يشتري بيها الكتاين والدبل والخواتم والبنشات اللي بيلبسها؟ وكان بيتفنجر ويسكر منين؟ وردت ريا وقالت: يا اختي ما انا قلت هو انا نكره؟ ونهار فردوس مش انت دخلتي بيها واديتيني ربع ريال اسكر بيه والرجاله قتلوها وجوزك خد الفانيلا؟ فكملت سكينة وقالت: وظبطوها عند اخوه، هو انا نكره؟ وهنا اتدخل المحقق ووقف الحوار ما بينهم، وطلب من سكينة توضح له معنى اللي قالته. فقالت: أنا راح نقوله على كل حاجة. لو عجبك الفيديو اعمل شير ولايك وسبسكرايب للقناة، وانتظروا الحلقة 31 قريب. مع السلامة.